هي من اختارها القمر جارة له. نحن والقمر جيران، عارفين وعيدنا ودارك كبر ميدنا أجمل الألوان. صوت الصباح الذي يرسم ملامح اليوم كاملا، النغم الحالم، عصفورة الشرق وشجرة الأرز اللبنانية فيروز. أيام البرد وأيام الشتاء والرصيف بحيرة والشارع غريب، تجي هاك البنت من بيت العتيق ويقلا انطريني وتنطر عالطريق ويروح ينساها وتتبل بالشتاء. البداية كانت من منطقة زقاق البلاط بمدينة بيروت، حين رزق وديع حداد عامل المطبعة بابنته نهاد أو فيروز فيما بعد في 21 من نوفمبر عام 1935. فيروز نحن بنعرفها، هي وصغيرة وبتغني ست الكل. فيروز كانت عائلتي فقيرة ومتواضعة، بس كنا صحيح كتير، كنت كتير سعيدة، ما كان في هم وما عندي شيء من اللي عنده نيه الاولاد، بس كنت سعيده ما بعرف من شو. تك يا ام سليمان، تك تك جوزك وين كان، تك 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 كان بيلحق لي عم يقطف خوف ورمان. تعلقت فيروز بالموسيقى منذ طفولتها، على الرغم من ان الفقر كان مانعا بينها وبين الاغاني والموسيقى التي كانت تفضلها في الماضي. ما كان عندي راديو، كنت اتسمع راديو جيران. عنا طحون عنب المي قدام ساحات مزروعة في، وجدي كان يطحن للحي قمح وسهرية ويبقوا الناس بهالساحة شي معهن كياس شي عربية، رايحين جايين عطول الطريق تهدر غنية. يعد عام 1952 هو الانطلاقة الكبرى لفيروز، مع بداية تعاونها مع الأخوين عاصي ومنصور الرحباني اللذين قدما معها مئات الأغاني التي تميزت ببساطة التعبير وقصر مدة الأغنية، وهذا ما كان جديدا على عالم الأغنية العربية وقتها، لتبدأ فيروز معهم طريق الشهرة والنجاح. ولا عرفنا خبر عنك يا أمر، ولا حدا لوح لنا بيدو، بتطل الليالي وبتروح الليالي وبعدك على بالي على بالي. قدمت فيروز مع الرحبانية عددا من المسرحيات الغنائية والتي تعدت 15 مسرحية، من أشهرها هالة والملك، لولو، المحطة، وميس الريم. رجعيني يا هوى رجعيني يا زهرة المساكين، رجعيني يا هوى. كما قامت ببطولة 3 أفلام سينمائية، هي بياع الخواتم، سفر برلك، وبنت الحارس. أنا بعتبر الأفلام اللي عملتها بقي فيها كل الأشياء اللي منحبها، إن كان من البيوت أو من القصة أو من المطارح أو من الجبال أو من الناس، يعني بتحافظ على كل الأشياء اللي حبيناها وحبينا أنها تبقى بتبقى بالسينما. يا طاي يا طاير على طرف الدنيا، لو فيك تحكي للحبايب شو بني. يا طاير يا طاير. تزوجت فيروز من الملحن عاصي الرحباني عام 1955، وأنجبت منه 4 أبناء، أكبرهم الموسيقي زياد الرحباني الذي رأت فيه والدته موهبة تلحينية مبكرة. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخذ الهوى بيعز علي، غني يا حبيبي ولا أول مرة ما منكن سوا.
تعاونت فيروز مع عدد كبير من الملحنين عقب وفاة زوجها عاصي، ونال ابنها زياد النصيب الأكبر من هذه الألحان، ونجح في خلق جمل موسيقية جديدة لفيروز، وأثمر تعاونهما مجموعة من الأغاني مثل حبيتك تنسيت النوم وحدهن إيه في أمل والبسطة. لم تحب فيروز في حياتها سوى تراب أرضها لبنان، وتكاد تكون هي الوحيدة من المغنيين العرب الكبار التي لم تذكر الرؤساء والحكام في أغانيها الوطنية. لبيروت من قلبي سلام، لبيروت هي الأغنية التي تنسى دائما أن تكبر، هي التي تجعل الصحراء أصغر وتجعل القمر أكبر. فيروز. أنا صار لازم ودعكن وخبركن عني